السعال العرضي أمر طبيعي كردة فعل تلقائية تساعد على التخلص من المهيجات وتزيل السموم المستنشقة بشكل سريع. لكن في حال استمر السعال لعدة أسابيع فهو عادة دليل على وجود مشكلة صحية. فما أسباب السعال المزمن وكيف يمكن الحد منه؟ للمزيد ينضم إلينا من الرياض الدكتور فهد العبيدي، استشاري أمراض صدرية. دكتور فهد، صبحك الله بالخير. صباح الخير دكتور. صبحك الله بالنور. كيف حالك؟ احنا إذا سألناك إنه ما الأعراض، أعتقد كل كتب الطب اللي درستها لازم تطلعها، لأنه يعني السؤال قد يكون عام إذا قلنا لك لماذا الشخص يسعل، ولكن متى يكون السعال مرضي وليس عرضي؟ طبعا بداية السعال تقريبا نقدر نقسمه إلى 3 مراحل. قد يكون في البداية هو من النوع الحاد اللي يكون في أقل من 3 أسابيع، وهذا يكون عادة سببه اللي هو الالتهابات، الزكام والرشح. طبعا في اللي هو تحت الحاد اللي يكون تقريبا من 3 إلى 8 أسابيع ونفس الأسباب تقريبا. طبعا نجي الآن اللي هو أهم شيء عندنا اللي هو السعال المزمن، وطبيا هو يعرف أن السعال اللي يكون مستمر لمدة أكثر من 8 أسابيع. طبعا في البداية هو من أكثر الأشياء شيوعا ومن أكثر الأعراض اللي يراجعون فيها المرضى في العيادات. أسباب السعال طبعا كثيرة، ولكن الشائع منها تقريبا 5 أو 6 نذكرها على السريع. في البداية طبعا اللي هو مشاكل الأنف. طبعا مشاكل الأنف خصوصا لما تكون بسبب حساسية أو لأسباب أخرى مثل اللحميات الزائدة أو لحدوث التهاب، الرشح، التهابات طبعا الجيوب الأنفية. دائما نلاحظ أن مشاكل المجرى العلوي للقناة التنفسية تكون هي أكثر مسببات. طبعا من الأسباب اللي بعدها اللي هي الربو أو حساسية الصدر، ارتجاع الحمضي، الأخوان اللي يكون عندهم حموضة زائدة، فأحيانا الأسيد هذا يرتفع في المريء ويوصل إلى الحلق، وأحيانا يحصل ترشح بسيط على الحنجرة والقصبة الهوائية، فالشخص طبيعيا ردة فعله تكون أنه يكح بحيث أنه يطرد الأحماض هذه. طبعا من الأسباب الأخرى قد تكون لبعض الأدوية، زملاء الأخوان اللي يستخدمون أدوية مخفضات للضغط، واحد منها مشهور استخدامه ممكن يسبب كحة مزمنة طبعا. طيب دكتور، هل في ممارسات يومية ممكن مثلا الشخص يسويها ممكن تسبب هذا السعال، كمثلا التعرض لتيار هواء بارد، استخدام العطور والبخور؟ موقفه فين؟ طبعا الشخص كل إنسان يختلف عن الآخر، في ناس تتحسس من أدنى رائحة للعطور أو للبخور، بينما في ناس ما في مشكلة، يعني حتى لو يستنشق البخور مثلا ما يكح. فطبيعة الإنسان تختلف من شخص إلى آخر. مع الوقت الإنسان يبدأ يلاحظ إيش الأشياء اللي هي تثير مجرى التنفس عنده، سواء كان غبار أو رائحة محددة أو بعض اللي هي المنظفات، خصوصا اللي تكون البليتش تكون أحيانا رائحتها نفاثة. أي نعم. فكل شخص يختلف عن الآخر، الواحد لازم يعرف وش اللي يأثر عليه ويحاول يبتعد عنه، وهذا أفضل طريقة للحد منه، خصوصا مثلا موضوع الغبار، بما أننا نحن نعيش في بلد في الصحراء تقريبا، فنلاحظ أنه مشاكل الغبار كثيرة، فدائما الواحد يحاول لما يكون مثلا في غبار أو شيء يحكم إغلاق الأبواب، إغلاق النوافذ، يتجنب الخروج إلا للضرورة القصوى. إذا كان عانى من الكحة أو عنده حساسية من الصدر واستمرت الأعراض ممكن يراجع مركز صحي. طبعا إذا كان خارج ننصح طبعا بارتداء الكمامة بحيث أنها تخفف من التعرض للغبار. دكتور، إذا كان هذا السعال بتوقيت معين، يعني مثلا لنفترض أن هذا الشخص استمر مع السعال ولكن هو يستمر لفترة بسيطة في اليوم، مثلا لما يقعد الصبح يسعل لفترة دقيقة أو أقل وبالتالي خلاص ينتهي، ولكن هذا الأمر متكرر، هل معناته أن في خلل؟ ليس بالضرورة أن يكون هناك خلل، لكن نلاحظ مثلا اللي يكون عندهم ارتجاع بالإفرازات الأنف، يعني بحيث أن الإفرازات بدل ما تظهر من الأمام تظهر إلى الخلف، فيحصل نوع من التقطير الأنفي وهذا يترسب في الحنجرة، فالشخص طبيعيا أنه يكح. لما يكون مستلقي الشخص على ظهره هذه الإفرازات عادة تزيد، فنلاحظها أكثر مثلا في الليل لما يروح الشخص يبغى ينام يقول أبدأ أكح أكثر
من المعتاد، فهذا قد يكون يعني تلميح إلى هذه المشكلة الصحية. طبعا نفس الشيء نرجع مشكلة أساسية اللي هي برضو اللي هي الارتجاع الحمضي. لما يكون الشخص مستلقي على ظهره ممكن الأحماض هذه ترتفع أكثر إلى الأعلى، فممكن برضو تأثر على الكحة. كثير برضو نلاحظ اللي عندهم مثلا مشاكل في الشعب الهوائية، يكون في خلال الليل تترسب الإفرازات المخاطية داخل الصدر، فالشخص أول ما يصحى من النوم يبدأ يكح بحيث أنه يحاول طرد هذه الإفرازات. طبعا هي تختلف، هل هي إلى كم مدتها، يعني شخص مثلا كم أسبوع، تختلف عن شخص يعاني منها مثلا 6 أو 8 أشهر. فدائما ننصح إذا الشيء مستمر الأفضل أنه يراجع أقرب طبيب أسرة ومجتمع أو طبيب العائلة، أو برضو أخصائيين ربعنا المدخنين دكتور كبداية. وربعنا المدخنين طبعا التدخين طبعا هذه مشكلة كبيرة طبعا خصوصا في الفئة العمرية في الشباب، اللي هو التدخين والآن الشيشة أو حتى اللي هو الفيبنج الآن الإلكترونية بالضبط. فطبعا هذه كلها الأبخرة نفس المشكلة، تسبب تهيج للشعب الهوائية وتسبب الإفرازات. طبعا 50% من المدخنين يجي عندهم اللي هو مشكلة التهاب الشعب الهوائية النوع المزمن، وهذه مشكلة أساسية ولها عبء كبير جدا على وزارة الصحة طبعا، لأن المرضى يعانون تقريبا طول فترة حياتهم من المشكلة هذه، وتكون عادة أعراضها اللي هي الكحة المستمرة، البلغم دائما يطلع. هل في أعراض ممكن تترافق مع السعال تستوجب التدخل الطبي فورا؟ طبعا أسوأ شيء إذا الشخص كان في دم مع السعال، وغالبا المسبب الأول له هو التهاب في القصبة الهوائية أو في الرئة. طبعا في مسببات أخرى كثيرة لخروج الدم، لكن طبعا الشخص لما يلاحظ أنه في دم مع المخاط، هذا طبعا يستوجب أن الشخص يروح مباشرة للطوارئ لإجراء الفحوصات. وأي كحة تستمر تقريبا أكثر من 8 أسابيع، أو كان مثلا مصاحبها من البداية آلام في الصدر أو ضيق في التنفس، ننصح أنه يراجع أقرب طبيب أو أقرب مكرس طوارئ. دكتور، خلنا نروح إلى أسئلة المشاهدين. هذه الأسئلة بصورة عامة الإجابة عليها إذا تكرمت باختصار. مريض الأزمة وفيروس كورونا، كيف كيفية الوقاية والعلاج؟ إذا كان السؤال واضح. الوقاية أيوة واضح. الوقاية طبعا هي تكون الشخص يلتزم بالتباعد الاجتماعي، أنه يلبس القناع، الحفاظ على نظافة اليدين، الابتعاد عن الاختلاط. هذه الأشياء الأساسية للكورونا. طبعا مريض الشخص مصاب بالربو مثل أي شخص آخر، الإجراءات الوقائية عليهم كلهم. طبعا مثل ما تقدمت وزارة الصحة والحكومة مشكورة بتوفير اللقاحات، فننصح دائما المراجعين عندنا في العيادات أن يحرصون في الحصول على اللقاح في أقرب فرصة ممكنة. بلاش. نذهب إلى السؤال الثاني دكتور. لماذا يصاحب بعض المرضى سعال دائم عند إجراء عملية القلب المفتوح؟ ممكن نعمم السؤال هذا بطريقة أكبر، أنه لما تكون العمليات الكبيرة اللي يحصل فيها تخدير كامل، فهم يدخلون اللي هو أنبوب التنفس الصناعي، فلما يكون الأنبوب داخل القصبة الهوائية هذا يثيرها، بما أنه لأن المواد هذه غير طبيعية ليست جزء من جسم الإنسان، فممكن الشخص يتأثر أو يحصل مثلا تجريحات في المنطقة، جروح بسيطة فيها، أو أن خلاص المنطقة يصير فيها زي نوع من الالتهاب والتهيج. طبعا كل ما طالت العملية، كل ما كانت العملية قريبة للقفص الصدري أو في الصدر، كل ما كانت الأعراض الجانبية هذه أكثر وقد تستمر إلى فترة أطول. طيب سؤال أيضا، ما أسباب الصفير دكتور؟ طبعا بس نقطة أخيرة تعقيبا للسؤال الأخ حق القلب المفتوح. طبعا في مضاعفات عادة تكون من العمليات، أحيانا يكون في تجمع للمياه، أو بعد العملية يحصل الشخص يكون معرض لالتهابات. فإذا كانت الكحة مستمرة أو صاحبها أعراض أخرى، الأفضل برضو يراجع الطبيب اللي سوى له العملية. بعض الناس دكتور، هذا السؤال يقول أسباب الصفير، إنه بعض الناس كأنه لما يتنفس أو حتى يتكلم في كأنه صفير بصدره أو صوته. طبعا
الصفير يحدث لما يكون في تضيق في مجرى التنفس، سواء التضيق هذا كان بسبب شيء داخل القصبة الهوائية بمعنى إفرازات مخاطية، أو أنه نفس القصبات الهوائية تضيقت لسبب الحساسية، مثل اللي يحصل عند الأخوان اللي يكون عندهم حساسية الصدر أو الربو. طبعا في مسببات أخرى للصفير مثل توسع الشعب الهوائية، أحيانا لما يكون في تجمع للمياه بسبب مشاكل للقلب، تكون برضو في مشاكل في الصفير. في الأطفال طبعا موضوع الصفير جدا مهم، والوالدين لازم ينتبهوا له، لأن قد يكون هذه بداية ربو. والموضوع الربو طبعا علاجه سهل، لكن قد يكون خطير على حياة الشخص. والشيء المهم أن الأطفال الصغار ممكن إذا استنشق شيء أو أخذ لعبة أو شيء صغير دخل في مجرى التنفس، أن يسبب انسداد فيحصل الصفير هذا. من الرياض الدكتور فهد العبيد، استشاري أمراض صدرية، شكرا جزيلا لك.